معلم. الظهر. قديش بدك وقت؟ يلا بتلبس وجهي. طاولش علينا. ماشي. يعطيكم العافية. أول شغلة بنشكر كل شخص اشترك في القناة. اكتشفت شغلة إنه كل ما تضغط على زر اللايك كل ما دعمت القناة أفضل. نرسل شكر لعلقة مثل أحمد الحنفي ومحمد سليمان أبو سلطان. اليوم في مفاجآت كتير، والمفاجأة الفخمة اليوم السلحفاة هذا. سبحان الله، قديش عمرها هذه؟ من وين جاية؟ وين انولدت؟ عجيبة. هدول على ظهرها قواقع بتحركوا. صار قديش عمرها؟ وزنها ثقيل، وزنها ثقيل كتير. محمد بالعافية شالها. طلع أكتر، فيها أكتر من 50 كيلو، يعني كيس الاسمنت محمد بشيله بخفية. طلع قد ما تقالها. الآن راح أصور لكم شبكة الصيد وهي بتطلع من البحر، نشوف قديش فيها صيد ونفرجيكم إياه. شايفة جد محلاها؟ سمك عصافير يا معلم. طيران بطير. فرجيكم البوريد اللي بتتطور كل يوم والتاني وبنصنع منها جديد. وهي سواقنا اللي شفتوه المرة اللي فاتت. الله يحييك يا عم. الفكرة هذا جاتني وابوي يعني ما قدرتش اصممها انا، شفت الاشي وقادر اعمل بس كيف، بس مش حطلعها زي هيك لانه صعب الزناد. عص بيطلع السهم هيك لقط هيك خلص سحب، يعني هيك بيطلعش السهم. بتحط اللي هي السحبة، تسحب السحبة هذه وتحطها هون. عدنا لما لقينا المغير هيك انسحبت على واحدة لازم بس. يكون لا على التنتين بتنسحب عاد وين ما بدك انت. معاه ايفون 7. هي فكيت واحدة عشان الهواي قوية. هذه البارودة شغل محلي طبعا، كلها شغل يدوي، شغل أبو محمد سليمان أبو سلطان. زلمة ما فيش بعده في الصناعات اليدوية. هذا خلص هيك نضب الحبل هيك تقدر تسحب. وهذا التقل جبناه على اساس الواحد يربطه على خصره ويقدر ايش يربط على خصره عشان الموج ما يضلوش يودي فينا شمال ويمين في المية. للي بدهم يصيدوا بربط على خصره وبنزل تحت المي، بضلوا ثابت في مكانه، بتحركش مع المية والموج والتيار، بيقدر يمسك السمك. عرفتوا كيف؟ ايش اجيت صدت؟ كيف صدتها؟ بتتحرك مهما انها تكون صغيرة. مش صغيرة يا راجل، مالك؟ رك هيها شوف. اول اشي دخلت بين صخرتين وما عرفتش تطلع، فانا قمت ايش انا احمد صاد سلطعون هو واسماعيل، وقالوا لي هذه المنطقة فيها رزقة، بدي انزل معاهم. هايهم هين هم، بدي انزل معاهم واشوف اذا في تحت ولا فيش. بدي اصور لكم من تحت ايش موجود عندهم. وهاي البحر بيعلى يا معلم. طبعا هاي احمد
هاي البارودة اللي جهز له اياها ابو محمد سليمان ابو سلطان، وهي تقول احمد رابطه على اساس الموج ما يزقوش يمين وشمال. لقينا ضلضعون خلي احمد يصيده بالبارودة الجديدة يجربها. هيو يا احمد، هيو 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 هيو. وفي سمك تحت هنا. لقيت لكم سمكة واقعة في هذا الحوض، واقعة من البحر، بس مش راضية تبين أو مش عارف وين اختفت. أكيد وهي اسماعيل نزل يصيد صلدعون. العب يا معلم. وهي عبده أبو السلطانات، أكتر واحد صاد سلطانات عبده. طلع كم من مرة صاد، مرة واثنين وثلاثة. هي كمان سلطعون، وصل عددهم يمكن 15 لحد الآن. وهي أحمد ياخد كفات عشان يجيب سلطعون. هاي احمد جاب السلطعون واجا، عض احمد بمصبعه. وهاي اسماعيل جاب كمان سلطعون. اسماعيل ابو السلطانات، اسماعيل ابو السلطانات. فرق بده يشرد. يقولوا تنزل استكشف انا التاني. لقيت احمد بنزل تحت الصخر طول، ما قدرتش اصل لتحت لاني ماسك الكاميرا وبقدرش اسبح الا بالقتين. وهي محمد صاد كمان سلطعون من تمه مصايده. طلع كيف من تمه صايده، غريبة عجيبة. شايفين كيف من تمه. وهي جاب كمان سلطعون صايده مش من تمه، من الشقة الثانية. 100% الوضع اليوم ألف ألف. الرزقة 100%. وهي السفينة جاية بتوزع شبك، بدنا نروح نشوفها. بدي اروح عند الشباب اللي جوا هناك عند السفينة، بصاريش مسويين وبصاريش لاقيين، بس بدي اطلع فوق المينا هنا فوق عند علي. وهذه الطريق الخطيرة اللي بدنا نمشي عليها. شايفين البقعة تحت صخر. وهي الغطاس علي اللي اتحفته المرة اللي فاتت في نطته. شايفين كيف الوضع؟ منطقة خطيرة فوق ما تتخيل. وهي أول إصابة من الصخر. زي انتم شايفين كل جمعة لازم نصاب في هذا المكان. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس. أهم حاجة بدي إياها منكم تضغطوا لايك. هيكم شايفين علي كيف ماشي براحته، طريق فيها طلعات ونزلات. هاي الشباب كيف الشباب ماشية.
يا معلمين. وهي علي صلت الجبران. شايفين الوضع اللي احنا فيه؟ شايفين كيف؟ قربنا على بر الأمان. وصلنا. نلف اللفة كلها زي الشباب. قررنا نطلع من هين. هاي الدكتور رائد مشبح مع قلدونا يا احمد عمار. التكليف صعب. يا عم. بس صوروها. صور. وحاولوا انهم يقلدونا. وهي احمد عمار على وشك النقطة. واحنا كنا مجرمين وهينا نقطة ظلمينا. واول واحد ينط عوض. خلص اذا مسكت فادي تخافش. بدنا نلف اللفة. نطينا من هين. نطينا والله بعيدة هي. طلع يعني زي كيف. اها. وضعناها. محمد عوض قلبه ميت. والله قلبك ميت يا محمد. وهي علي التاني. وعلي التاني افتتح. اجى دور علي في الخلف. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، تضغط لايك، اللايك بدعم القناة. صحيح.